يا مساء الفل على أصحاب المزاج العالي والقهوة المظبوطة. منور القهوة يا صاحبي. شد كرسيك واطلب مشروبك المفضل، وسيب كل اللي في إيدك وركز معايا عشان الليلة دي عندنا كلام كبار. طبعا انت عارفني، أنا صاحبك الجميل اللي بيحول كل كتاب لحكاية. والنهاردة جايب لك كتاب تقيل، كتاب بيخليك تمشي الدنيا دي بصباعك الصغير. عارف أول قانون في كتاب قواعد السطوة بيقول إيه؟ خد المفاجأة دي. القانون بيقول لك لا تشرق أبدا أكثر من السيد. يعني بالبلدي كده، إياك تلمع وتعمل لقطة على حساب مديرك. استنى، ما تستغربش. أنا عارف إنك بتقول في سرك دلوقتي يعني إيه المفروض أداري شطارتي، ده أنا طالع عيني عشان أثبت نفسي. حقك تستغرب، بس عشان تفهم تعال أحكي لك حكاية علي. علي ده واحد صاحبي أنت ما تعرفوش، بس راجل جدع وشاطر شطارة تخوف، لبلب في الإنجليزي والكمبيوتر. علي استلم شغل جديد، وكان مديره المباشر اسمه أستاذ كمال. راجل طيب بس على قده في التكنولوجيا، وكان مرعوب على كرسيه. في يوم من الأيام كان في اجتماع مصيري وصاحب الشركة الكبير كان حاضر. أستاذ كمال قام يعرض الشغل، بس للأسف الدنيا عكت منه، بدأ يتهكه والمعلومة تضيع. هنا بقى صاحبي علي وبحسن نية حب يعمل المنقذ. دخل في الكلام وبدأ يشرح بحماس ويطلع إحصائيات ويرد بالإنجليزي، لدرجة إن صاحب الشركة سقف له وقال هو ده الكلام، برافو يا علي. علي روح بيته طاير من الفرحة وقال بس الترقية في جيبي. تفتكر إيه اللي حصل تاني يوم يا صاحبي؟ علي لقى قرار نقله للمخازن في فرع آخر الدنيا، وشكرا على كده مستقبله في الشركة انتهى. ليه حصل كده؟ علي عمل الصح مش كده؟ لا، علي غلط غلطة عمره. علي جرح الإيجو بتاع مديره، خلاه يحس إنه قليل وجاهل وصغير قدام صاحب الشركة. وبدل ما كمال يحب علي، كرهه وشافه خطر لازم يتخلص منه فورا. خد بقى الزتونة اللي هتمشيك ملك. في الشغل المدير بشر عنده عقد وكلاكيع. لما تكون شاطر داري نورك شوية، لما تكون واقف جنبه خليه هو اللي يبان في الصورة. ولو عملت حاجة حلوة قول ده بتوجيهات أستاذ كمال. ارفعه لسبع سما، هو هيحس بالأمان وهيشدك تطلع معاه لفوق. لكن لو غطيت عليه هيخسف بيك الأرض. فكر في الكلام ده وانت بتشرب آخر بق في قهوتك، وافتكر كام مرة عملت فيها نجم في الوقت الغلط. الموضوع لسه مخلصش. الحلقة الجاية بقى هقولك على صدمة تانية، ليه لازم تخاف من صاحبك الأنتيم في الشغل وتثق في عدوك أكتر منه. مستنيك الحلقة الجاية. سلام يا صاحبي الجميل.